لكم بقى فقره الاستشاره السمنه. السمنه ناس كتير قوي بتعاني منها، رجال وسيدات واطفال. السمنه عايزين نتعرف عليها، على مخاطرها ممكن تعمل فينا ايه، حتى على طرق علاجها والجراحات بتاعتنا. يشرفنا ويكون معانا النهارده في الاستشاره الطبيه استاذنا وضيفنا الدكتور محمد ضياء سرحان، استشاري جراحات السمنه بالقصر العيني وزميل كليه الجراحين الملكيه. وعايزين نعرف برضه من دكتور ضياء عمليات بقى المختلفه اللي احنا بنسمع اشهرها يعني اللي في دماغنا، التكبيس، الرينج. جسمنا ده ليه حق علينا يا جماعه. احنا النهارده فقره الاستشاره جايبين لكم فعلا حاجه تجربه حقيقيه مع الدكتور محمد، وتجربه حقيقيه مع استاذ عاطف، وفعلا ان الشخص يخس ده مش مستحيل، بالعكس حاجه سهله جدا. احنا زي ما قلنا في 3 عمليات رئيسيه: عمليه حزام المعده، عمليه تكميم المعده، عمليه تحويل المعده. زي ما انتم شايفين هي كلها ليها علاقه بالمعده، لان هو ده المكان اللي الانسان بياكل فيه وبيتم فيه زي ما نقول المخزن الاول او اللي بيخش فيه الاكل للجسم. قول لهم دلوقتي انت حاسس بايه وانت 140 كيلو نزلت ل 70 دلوقتي ما شاء الله؟ 77 ما شاء الله. انا 115 كيلو في اكثر. انا لما رحت العياده عند الدكتور محمد فوق ال200، حسيت نفسي ان انا عصفوره في النص يعني. رحت للدكتور محمد وانا استريحت جدا من الكلام، من اسلوب الكلام، من الطريقه. المهم لما عملت العمليه الحمد لله الحمد لله الحمد لله، يوم عن يوم بتفرق، يوم عن يوم انا بحس ان انا افضل. العمليه باسبوعين كان وزني 115 كيلو، النهارده انا 69 كيلو. فانا بشكر اصدقائي اللي هم اتكلموا النهارده كلهم، واتمنى ان احنا على طول نفضل في تواصل، واتمنى ان احنا المره الجايه والندوه الجايه نلاقي تحسن اكتر واكتر، ويا رب كلنا ان شاء الله ما نبقاش اي حاجه وحشه منها.